واش فراسكم ان يلاه دار اهم واكبر اكتشاف تاريخ بلادنا؟ كنهضر على واحد الطاقة مهمة وماشي انا اللي كنقولها، وما بقى والو غير تبان. وهذا الاكتشاف نقدر نقول لكم انه اهم من ال coupe du monde اللي غادي ننظموا في 2030. اي وما كنحلمش عليكم اخوتي خواتاتي ولا كنزيد عليكم، حيت كنهضر على واحد الاكتشاف ديال واحد المادة اللي نايض عليها الصداع في العالم كامل، واللي كاينه عند جميع الجيران ديالنا من موريتانيا حتى لمصر، الا حنا ما عندناش. وهاد المادة نايضين عليها حروب، وهي السلاح الفتاك اللي عند روسيا وعند فلاديمير بوتين وعند دول البريكس. ودابا كاين واحد الاحتمال كبير ان هاد السلاح غتولي بين يدينا حتى حنايا. كنهضر على واحد المادة اللي كيعطيها الله سبحانه وتعالى، واللي هي الغاز الطبيعي، مادة الغاز. وكنهضر على واحد المشروع ديال الحفر اللي غيبدا هاد الصيف، فاش غتكونوا كتبرونزاو غيكون الحفير بدا، ومن طرف واحد الشركة بريطانية وخضرمه في الميدان. وغادي نقول لكم بالحرف شنو قال المدير التنفيذي ديالهم وال CEO على هذا الاكتشاف.